أهلا أهلا، رجعت لكم بوصفة كتير زاكية وكتير سهلة، ما بتاخد أي وقت في التحضير، بنفس الوقت عالية بالبروتين وجدا مشبعة وقليلة السعرات الحرارية. راح نحتاج لخلاط أو محضرة الطعام، حنضيف فيها كل المكونات مع بعض وحتكون الوصفة جاهزة. في البداية راح نحتاج لموزة، وكل ما كان الموز مستوي حتكون الطعم مسكر أكتر، وما راح نحتاج نضيف أي محليات صناعية أو عسل. بعد هيك حنضيف نص كوب من الشوفان الحبة الكاملة أو مطحون اللي متوفر عندكم، حنضيفه على الموز. وبعد هيك طبعا الشوفان فيه كمية عالية من البروتين، يعني ال40 جرام فيهم 6 جرام بروتين. حنضيف 3 كوب من حليب قليل الدسم، وكمان الحليب فيه كمية من البروتين ومشبع جدا. حنضيف للنكهة فانيلا، وهذا اختياري إلكم. أكيد حنضيف 2 بيض علشان تزيد القيمة الغذائية وتكون مشبعة أكتر، لأنه حتكون كوجبة فطور أو وجبة عشاء، فمحتاجين إنها تكون وجبة عالية بالبروتين. حنضيف بيكنج باودر وكمان قرفة علشان تنظم مستويات سكر الدم، وكمان تعطي طعم كتير زاكي مع الموز. وحبيت أحليها بشوية من العسل لأنه كان عبالي حاجة مسكرة. ممكن نضيف حاجة محلي غيره زي ستيفا أو المتوفر عندكم. وبس صارت الوصفة تقريبا جاهزة. حنحطها في الخلاط، ولما تصير بهذا القوام حنجهز القالب بدون ما ندهن زيت ولا أي حاجة. حنضيفها وندخلها بالفرن أو الميكروويف. بالفرن حتاخد تقريبا 25 دقيقة. قبل هيك حبيت أزينها بشوية من دارك الشوكولات، دائما بستخدم نسبة فوق 50%، هذا يفضل علشان نستفيد من فوائد الشوكولاتة الدارك، وفيها مغنيسيوم بتساعد على النوم وبتعطي هرمون السعادة. فحبيت أضيفها على الوصفة وبس دخلتها الفرن، وبكل سهولة وصفتنا صارت جاهزة. الطعم عن جد زاكي، مع قهوة أو شاي اللي بتحبوه. وهيك بنكون لبينا الرغبة، بناكل حاجة حلوة في نفس الوقت بنخسر وزن وبنوصل لأهدافنا الصحية. جدا مناسبة لمقاومة الأنسولين، وكمان الأطفال كتير حيحبوها. لازم تجربوها. بالعافية عليكم، أشوفكم بوصفة جديدة.